السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. هاد la vidéo كيما شفتوني اني قاعدة جبت لكم مشتريات يهبلوا البنات. كي نقول لكم يهبلوا يهبلوا، هذوك مشتريات الشابين الحلوين تاع رمضان، زينة رمضان، الاواني هذوك ال cute اللي نحبوهم كامل. donc اذا حابين تستمتعوا تشوفوا الاسعار، تشوفوا واش شرينا، نقول لكم قعدوا نهاية الفيديو حتشوفوا معايا كلش وتستمتعوا. mais ديما نقول لكم قبل ما تبداي صاحبتي بنت بلادي، هذاك ال j'aime تاعك حيشجعني بزاف بزاف بزاف، ونحبكم اموت عليكم. mais قبل ما نبدا تاني نقول لكم بلي على دوره اليوتيوب البنات اللي راهم مهتمين، نقول لكم غير خذوها، راهي promo. au lieu تروحوا تشاركوا في هذوك المسابقات اللي تعطي لها 2 ملايين ولا تروحي ديري sponsor وما تلقايش نتيجة. حنا الدورة اللي انا دايرينها في مؤسسة كنوز ميرانيا تتعلمي فيها كلش، نخلي لك البرنامج تاعها في صندوق الوصف، المونتاج، التصوير، SEO اليوتيوب، كيفاش تسوقي روحك بالمجان، كيفاش يولي عندك مشاهدات، تفعلي قناتك، فيها كلش. وتزيد عندك دعم عندي انا في قناتي كي تخلص الدورة تاعك. واليوتيوب يا البنات عبالكم باللي المنصة الوحيدة اللي تخلص هي منصة اليوتيوب. واليوتيوب البنات استثمار كبير ليك، يفتح لك بزاف ابواب للتجارة تاعك، للعمل، لاي حاجة تحبي ديريها. donc نقول لك الف مرحبا بك، نخلي لك معلومات على اليوتيوب، على دوره اليوتيوب في صندوق الوصف، نخلي لك الفيديو تشاهديه وتسجلي مباشرة اذا كنتي قادرة. انا نتمنى منكم تستثمروا الاموال تاعكم في حاجة اللي تعود لك بالنفع والفائدة، ومن بعد كي تكوني في الرخاء وتكوني في الاستقلال المالي قلشي روحك، اشري واش حبيتي، شري المعان، شري الديكورات، شري الحوايج، روحي la coiffeuse، ديري واش تحبي. mais في ال début كيما حنا درنا كامل استثمرنا في حاجة اللي تعود علينا بالفائدة، من بعد تولي تقلشي روحك. هكذا نبداو. alors نبدا لكم بتاع الطير ومن بعد نخلو هادو تاع ال cute، هادوما حاجات شابين غير قعدوا. donc عندنا حنا في دارنا البنات عندنا كان خاصنا service تاع الطين، donc شرينا série complète تاع الطين اللي فيها، شوفوا واش حنوري لكم كاع واش فيها، ومن بعد تيك نعطي لكم السعر الاجمالي تاع كامل هاد la série. حنا عندنا des services بزاف شابين الله يبارك، نوريهم لكم ان شاء الله في رمضان اذا ربي احيانا، اللهم بلغنا رمضان لا فقيد ولا مفقودين. بصح تاع الطين هذا ما كاش عندنا، donc شرينا واحد complet. الاولى هاد الطنجره هذه الكبيرة، دوك تشوفوا السعر تاعو شباب. هذه هاكو شفتوا، هذه الاولى، خلو الديكورات ومن بعد voilà. عندنا هذه الصغيرة تاعو، زعما هنا تحبي تحطي اللحم الحلو هكا شوية quantité، وهذا اللي ديري زعما الطاجين الاول. المهم هذه حتساعدك بزاف الصغيرة، ها هي. دوك نعطيكم ال prix، ديري j'aime. وعندنا تانيك معاه يجو هاد التباسه هادو ديالو. alors هنا كاين 6 غرفيات، شوفي الغرفيه هكذا يجو 6 هادو تاع الحريره وكامل، تحبوا تنوعوا هكا في رمضان. وهذه الكبيرة زعما هنا تسقي ال plat الكبير كاع يديك وتقسميه في التباسه. المهم كل واحد كيفاش يحب يدير. شفاو على ال service، دوك نعطيكم ال prix البنات. الطاس هدايا يجي معاهم تانيك، دوشيناهم complet، نحطوه هنا. عندنا تاني هاد الغرفيات، هادو الغرفيات البنات قلت لكم تاع الحريره، غلط، هادو تاع زعما deuxième plat ولا هاهم تاع الحريره، هاهم تاع الحريره يجوا هكا مدورين، شوفي هكذا وتحطي شباب بزاف. شوفي عبالكم حاله، ça fait un charme كي كنت تعطين حاجة واحدة اخرى كامل. شوفي شوفي شحال شباب. voilà قلنا الطاس، وزاد تانيك عنده تانيك واحدة اخرى اكبر من هذه، هذه كبيرة على هذه تجي معاه. تما هذا كي تحطيه في الطابله تحطي كلش، deuxième plat كلش واش عندك. وعندك تانيك هاد الغرفيه هذه تاع الحريره، هذه الاولى تاع الطاجين، زعما الطاجين deuxième اللي درتيه، هذه تاع اللحم الحلو ولا حاجة خفيفة، وهذه تاع الحريره ها هي هكذا. وقعدت وحده تانيك اللي طيبي فيها فوق النار، هذه عندنا هذه اللي طيبي عليها فوق النار. شوفوا série كاملة complète تاع الطين الله يبارك، هادو 490 كامل اللي راكم تشوفوا فيهم. Normalement l'affaire البنات حاجة مليحه. انا يعني كي شفنا les prix ودارنا عجبنا ال prix، هذه ما كانتش عندنا، donc كتب ربي هذا رمضان زدناهم وشريناهم هكذا. دوكا نصوتو الى المشتريات تاع مع الاخرين باش نروحو للديكورات الجميله. Alors البنات، وهنا نجو لهاد la série تاع les couverts هادي اللي راهي tendance. انا البنات ديت تانيك وحده ليا خبيتها باش نديها معايا، وهادو تاع دارنا، mais ان شاء الله حنجوزو رمضان كيف كيف. هادو البنات اللي جايين هكذا هاهم inoxydables، كاين les fourchettes وكاين المغارف، دوك نعطيكم les prix، وكاين الموس، كل حاجة فيها 6، وكاين هادو المغارف صغار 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 صغار، وكاين هادو مغارف تاع قهوه، هادو تاع لاتاي، وكاين هاد الفراشط زعما تاع قلب اللوز تاع بسبوسه ولا. Alors هادو ال prix تاعهم دوك نعطيكم كل وحده. شوفوا البنات هادو ال prix تاعهم، ها هي كل وحده بال ticket تاعها le même prix 325000. هاو ال prix، هاهم les tickets 325000 للوحده. بالك تلقاوهم moins cher. انا شفت تانيك في الفيسبوك، قلت لها ماما كاين في الفيسبوك واقيل 4000 دينار la série، بالك la matière كل وحده و la matière تاعها. Donc je sais pas parce que puisque هكذا برك 6 راهم بهاد ال prix، c'est باينة بلي matière بالطبع. Donc عندنا هادو صراحه. نزيدو البنات شرينا هذا تانيك، هادو 3 تاع القلوبه اللي نديرو فيهم sais pas الكيتشوب، la sauce maison، المايونيز، هريسه، كل واحد. وكاين اللي يدير تانيك فيهم الزيتون، les cornichons، انت واش تحبي. كيما تانيك تقدري تحطيهم في السهرة مع لاتاي، تحطي كاوكاو، pistache، الجوز، انت تخيري كيما تحبي. شرينا هديه voilà، هذه prix تاعها 25000 البنات. شوفوا لي هذه شحال شابه يا البنات، شوفوا لي عجبتني مت عليها. هذه دير 175000، دوك نوريها لكم. شوفوا لي هذا شحال شباب، واو بالسنيوه تاعو، واو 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 واو. شوفوا البنات يهبل، شوفوا جاية هكا السنيوه تاعو هكذا، وشوفوا هنا، شوفوا شحال شابين يا البنات. هادو ثاني تحطوا فيهم، تحبوا المكسرات، تحبوا تحطوا فيهم المخللات. Mais انا هادو جاب لي ربي حنستعملوهم ان شاء الله للسهره للمكسرات، parce que عجبتني ماشي تاع مخللات هذه السنيوه هذه ماشي تاع مخللات وتاع الزيوتي وكامل، تاع مكسرات، انا نديرهم مكسرات. هادو البنات هادو les sous-tasses، دوك نوري لكم يا البنات ال service تاع لاتاي اللي شريتو هبال. مع تانيك نوري لكم البقرات، دوك تشوفوا شرينا لهم les sous-tasses تاعهم هكذا. شرينا في هاد اللون هاهم، هنا شرينا في هاد اللون هاهم، يجو هنا 6، هادو 6 هادو صغار تاع الكيسان، والكبير هذا كاين واحد كبير وراهم تاع البقرات. شوفوا انا عجبني هذا، انا ماما عجبنا هذا. هذا ال prix تاعو هادو 55000 برك. هاهم البنات. الحطب البنات واش شرينا في الحطب؟ الحطب شرينا هادو 3، شرينا هادو باش كي نحبو نبدلو كامل. تقولوا لي مينا بصح شريتو هديه تاع هادو يمشوا مع ال service، مع ال service ال blanc وال doré، وهادو تاع الحطب شريناهم هكا باش كي نحطو هذاك الطاجين اللي وريته لكم تاع الطين يمشي معاهم هادوما، ما تجي هكا série complète. Donc شرينا هادو. هادي شحال دير؟ 30000. شوفوا فيها 4، وهذه تانيك تحطي فيها حبيبه قلب اللوز هنايا، وتحطي هنا شوية هكا مكسرات تانيك، دير واش تحبي. ها هي هذه تانيك، هذه شحال دير تانيك؟ هذه 48000. وهذه اللي نقطعوا عليها البصل وكامل، ماما قالت لي ما عنديش نعاود نشري واحدة اخرى. هذه دير 96000، 96000. شرينا هذا ال service تاع الماء هذايا، انا شريت واحد العام اللي فات البنات، مازالوا عندي جديد، ماما عجبها قالت لينا تاني كنبي واحد. ها كيفاش يجي هذا يدير 465000 البنات. هنايا وقيلا كنت تشوفوا وبالك كاش وحده ولا تتمنى وتقول يا ريت انا لو كان نقدر نشري، انا لو كان. شوفوا حبيباتي، انا ننصحكم في الدنيا هذه خصك انتي تسببي، OK، ماشي تلعبي دور الضحية. ولا كاين وحده بالك مسكينه اللي ما عندهاش، عندها زوج دورو، تروح تشريهم حاجة سخفت عليها، باك تقعد يديها مربعين ما عندهاش بالك واش تزيد تشري. ولا انا نقول لكم استثمروا اموالكم في حاجة تفيدكم. اذا ما راكيش مازال ما لحقتيش الاستقلال المالي، نهضر معكم شغل خدكم وربي شهادة غاني نهضر معكم من قلبي البنات، لانه انا وحده راني نستفاد من هذا الانترنت، انا وحده خرجت عليا الانترنت. donc انا واش راكي حتجي تتعلمي معانا، راكي حتولي انت تطبقيه. اللي تحب، قلت لكم دائما، اللي تحب تروح للاستقلال المالي c'est الانترنت البنات. ما تعرفيش كيفاش. كاين ايضا دوره اخرى في مؤسسة كنوز ميرانيا اللي هي اسمها العمل اونلاين، كنتو بزاف تحوسوا عليها دوره العمل اونلاين. ايضا نخلي لكم البرنامج في صندوق الوصف، ولكن نعطيكم هكذا باختصار تعرفي واش تقدري تعملي على الانترنت. تقولي لي بصح انا ما نعرفش الانترنت، تدخلي باش تتعلمي وشنو هي الانترنت، تدخلي باش تعرفي وشنو هما المجالات اللي تعملي فيهم على الانترنت. وهذه حنديرها لكم محبة ليكم في هاد العواشر، حنديرها لكم سعر ارض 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 تاع اليوتيوب، ما نقدرش فيها دعم كبير، ولكن هذه تاع العمل اونلاين حنديروها لكم ب 250 الف، يعني ما كاش اللي حتقول ما نقدرش. donc فيها تتعلمي وشنو هو العمل اللي تعمليه على الانترنت. alors اللي راهي حابة حقيقة تستثمر في روحها 250 الف قليله، donc ماذا بيك تحبي تسجلي راهي الان 250 الف، ماشي حتى يزيد ال prix تاعها. استثمري في نفسك، تعلمي مهارات. واش راكي رايحة تصيبي في هذه الدورة؟ حتتعلمي المجالات، تتعلمي التجارة الالكترونية، تتعلمي العمل الحر، تتعلمي ال freelance اللي هو عندك ايضا مدخل في اليوتيوب، انشاء المواقع الالكترونية، التداول، البرمجة، التدريب اونلاين، البيتكوين، العملات، البنوك. عجب المعجب. هادو تقولي لي ايه بصح انا في داري ما نعرفش، تولي تعرفي صديق كاين شرح هكا بالدارجة وكامل تولي تعرفي. استثمروا في ذاتكم، تعلموا مهارات، اكتسبوا، profitez. يعني عندك une somme d'argent استثمريها في نفسك. وعلى بالي بلي كامل حتوافقوني في هذا الراي، ما كاش وحده اللي حتقول لا لا. استثمار في نفسك، كامل استثمرنا، كامل تعلمنا. انا للان ومازالني نشري دورات في مجالات اخرى باش نكتسب ونزيد نتثقف ونصيبهم في حياتي. OK، donc انا هاد الحاجة لقيت فيها فايده، انا ن partager ها معكم. شوفوا حاجة ما تجيب تساهل، حنا باش لحقنا نشرو، باش لحقنا نديرو، كامل انا نتعبوا البنات، كامل انا نتعبوا. باش تقولي على ارض الواقع تروحي للحرية المالية يكذب عليك، ما كاش حرية ماليه، صعيبة. donc الانترنت الان اللي ما profit اتش منها ما درتي والو. donc الدورة هذه تاع العمل اونلاين واسمها دوره العمل اونلاين، اللي حابة تسجل وتشد بلاصتها ب 250 الف قبل ما يزيد السعر، تبعت لهذا الواتساب ولا الفايبر تاع المؤسسة تقول لهم اريد تسجيل في دوره العمل اونلاين، يعطوا لها راهي ب 250، يعطوا لها نموذج الطرق اللي تسجل بهم، تقدري تسجلي حتى خارج الوطن ولا كنتي هنا في الجزائر. سجلي وارواحي، تتعلمي باش حتى انتي تبداي حياة جديدة. استثمري في ذاتك، استثمري في نفسك. هنا parce que على بالي كاين دوك يجوني تعليقات نقول لك حنا ما لحقناش ناكلو، ما لحقناش نشرو. راني بالي راني عايشه معاكم وعلى بالي، ولكن قفزي اقفزي، شمري على روحك، اقفزي على روحك، اعملي، استثمري، بداي بالطريقة الصح، بداي في الصح كيما درنا كاع استثمرنا، كاع تعبنا، كاع طحنا، كاع نضنا، كاع سلفنا، كاع تعلمنا، كاع غلطنا، كاين اللي لعبوها لنا، كاين كل واحد وكيفاش صرات له. بصح من بعد ما تحبسيش، لا للاستسلام، للقدام، للامام. OK، المهم تكوني في الطريق القانوني، في الطريق الصحيح، وما تخدعي حتى واحد. اذا ابداي حركي روحك وديري حل لعمرك انت تانيك. كما قلت لكم العمل كامل على الانترنت، كيفاش وعلاش تكتشفيها معنا في الدورة هذه، الدورة مع التليجرام البنات. donc هاد السردين شافتو قالت لي والله ما نخليه في خاطري، هذا شفتوه معايا، انا شريت واحد العام اللي فات، ها هو الكاس ديالو، عجبها بزاف وشباب. انا من العام اللي فات مازالهم عندي، لاباس عليهم وانا نديرهم استعمال يومي. donc ماما ما على باليش اذا حديرهم استعمال يومي، هي تدبر راسها، انا في داري دايرتهم استعمال يومي. ومع الطاس تاعو، ها هو الطاس تاعو. وان شاء الله يا ربي كل وحده ربي يحقق لها واش راهي حابة وتلحق وتشري، وان شاء الله تشري بما. شوفوا الطاس تاعو شحال الشباب. هذا قلت لكم ال prix تاعو 465، يتغلق هكذا، بزاف شباب هذا. voilà، donc عندنا هادو. نكملوا مع الماعن ونعطيكم ديكورات. شوفوا لي هادو شحال شابين، شوفوا لي البنات هادو يهبلوا. هادو كملنا مع la série كلش doré، parce que عندنا قلت لكم واحد ال service اللي موالفين كل رمضان ياكلوا فيه، هذاك فيه doré، ال blanc ال doré. ان شاء الله اذا كتب ربي وكنا من الاحياء نوري لكم bien sûr، ن partager معاكم كلش ان شاء الله اذا حب ربي. كملنا la série تاع الفاكهة والخبز. شوفوا الداخل بالحطب شحال الشباب يا البنات، شوفوا شحال نحب انا هكذا. هذا شريناه 295 الف. وهذه تاني carré، وحده حطي فيها الخبز وحده حطي فيها الفاكهة ولا المطلوع، انت كيما تحبي. شوفوا شحال شباب يهبلوا البنات صح. اذا عجبكم الذوق تاعي كيما تاعكم ديروا ال j'aime و partagez la vidéo، وان شاء الله ربي يعطيك على حساب قلبك، يكون قلبك برك صافي، ما تكسريش كاع راسك، تدي كلش في الدنيا هذه. هادو ما تانيك في ال doré، هادو قالت لي ماما عندي، قلت لها معليش، قلت لها مسح في ال doré هذا بالذات ما عندناش باش تجي الطابله كاع complète. هادو les sets de table هادوما je crois que شريناهم 20000 الوحدة، 20000 الوحدة. هادوما 6، حنا كلشي يمشي بالسته يا اخي les séries. voilà 6 هكذا هادو. ودوك نوريكم service تاع لاتاي بزاف شباب يا البنات، يهبل. هذا حنديهولها البنات، قلت لها هذا نديهولك وحنديهولها صح، ماشي تمسخر والله غير حنديه، عجبني ولقينا عنده الاخراني، sinon كان ديت انا واحد ويا واحد حنديه باذن الله. شكون اللي كيما انا البنات كي تشوف عند ماماها حاجة ولا عند اختها تحب تديها بالسيف، تديها تشري كيما تاعها ولا تحب تديها كيما تلقاش. شوفوا لي البنات دوك نجبده لكم، شوفوا نجبده لكم تشوفوا موديل شحال شباب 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 شباب، جاي هذاك style turc، باليش اذا كنتو فاهمين. دوك نحل لكم كاس وتشوفوه، دوك تشوفوا واحد style البنات لا راهم دوكا tendance، راهم trend، la classe. واو واو واو، هذا ما قدرتش نشوفو، هذا نديه، هذا يهبل. فيه 6 كيسان مع les sous-tasses تاعهم، وشرينا له البقراش تاعو دوك تشوفوه. نوريكم موديل واحد برك، هاو ال prix تاعو البنات 265 الف. bon بالبعيد يجي هكذا، mais دوك لازم نقرب لكم. ها هو شوفوا هكذا، واني حابة تشوفوا هذا الرشام هذا ما قدرتش كيفاش نوريه لكم parce que راهم الماعن كاع دايرين بيا. شوفوا vert بال rose. المهم اذا ما باش مليح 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 حتشوفوه معايا في رمضان. هذا وهذا هو الطاس تاعو اللي شريناه، يدير 170. ها هو البنات، هذا مرايا، هذا شوفوا لي شحال الشباب، شوفوا لي منا كيفاش يتفتح، الله الله، شوفوا شوفوا شحال الشباب ما شاء الله. مرايا هذا، ها donc هذا قلت لكم 170. ودوك نجو لزينة رمضان. شوفوا نوريكم دوك واش شريت زينة رمضان في الفيديو ان شاء الله الجاي. حنبدا لكم اول حاجة في التغيير مطبخ ماما. من الدخلة قلت لها نبدل لك، قالت لي وعاجبني، قلت لها لا لا. شفتوا البنات انا اللي درت لكم تغييرات تاع المطابخ شحال شبي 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 بهذوك les autocollants، mais حاجة moderne. لقيت واحد الموديل هبال. donc ندير لكم تغيير المطبخ كيفاش يتغلف والديكور ويتبدل، وعدتكم به الفيديو الجاي. وندير لكم تانيك جولة في الصالون تاعنا تسمى تاع دارنا، ونزينوه بديكور رمضان. نعطيكم افكار نديروا له تزيين ديكور رمضان باش نحسوا بهذاك، c'est pas، نحسوا بهذاك الطعم تاع رمضان. donc الحاجة الاولى اللي شريناها، شرينا هذه تاع رمضان كريم، هذه شابه. ما تشوفوا كل حاجة وين نحطها. وهنا شوفوا اللي عجبتني، تحطي فيها ربع شمعات تشعليهم، واو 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 واو، يمد واحد l'effet شباب. راكم شايفين هذوك الشميعه، هذوك الشمع هذوك لي جو. وهذا البنات باش نزيد نقول لكم يشعل فيه الضوء، ها هو يشعل منا، ديري les piles ويشعل. donc هذا كاع يشعل. وهنا تحبي تزيدي ديري les bougies كيما تحبي. هادو ان شاء الله ندير لكم في الفيديو تاع كيفاش ندير التزيين، وندير لكم en même temps تشوفوا صار. عبالي حنا نسا نحبوا نقرعجوا على هاد الحوايج. alors ثاني حاجة زدت شريت هذه parce que الصالون كبير هكا باش يطغى رمضان كريم ان شاء الله على الصالون. زدت شريت هذه بلا les piles بلا والو، تجي هكا بالحطبه، ركبوها كيف كيف ان شاء الله في الفيديو القادم. وزدت ثاني هذه. تقولوا لي علاش مينا هكا بزاف؟ نقول لكم parce que صالون كبير، تحطي وحده فوق la table à manger كبيرة، هذه الصغيرة باينة تحط تما، تحطي وحده فوق قدام la télé، نوريلكم ان شاء الله. donc ولا تحطي وحده في la chambre تاعك، بالك نديها هنا la chambre تاعي، هنا عندي في دارنا chambre بنات، donc بالك نحطها في la chambre تاعي تاني قدامها. المهم تحسي كي تدخلي تحسي رمضان تحسي له. البنات حبيت نشرينا هذوك اللي يجوزوا في اللي كيما نشوفوهم في MBC يجوزوا، كيقول لك حرام كيقول لك حلال، والله ما على بالي. donc حبيتهم في قلبي وحابة نجيبهم انا دوكا، يعني النية تاعي حابة نجيبهم. وزيدوا قولوا لي في التعليقات، mais انا حابة نجيبهم في خاطري هاد الخطرة. العام اللي فات ما جبتهمش، زيتي حرام، انا هاد الخطرة حبيت نجيبهم. كي ندير الديكور نوري لكم تاني فوانيس رمضان يقولوا لهم. زدنا شرينا هذا البنات، انا عندي واحد في الدار هكايا في ال doré، هي ما عندهاش، زاد جابت هذا. وزدنا شرينا هاد البلاطو، هادو اللي كنا محتاجينهم. هذا البنات هاو كيفاش جاي، هذا يدير 65,000، mais très solide. هذا فيه هكا الريشة، هذه مراية يبان، المهم فيها. وفي الاخر تاني زدنا شرينا هذا الفانوس هذايا اللي يشعل بالضوء. المهم حتشوفوا ها يبان، تشوفوا ان شاء الله معايا ان شاء الله. البنات وصلنا لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا جوزتوا يعني وقيته شابه معايا. نقول لكم بالنسبة للدورات ما تنساوهمش، ان شاء الله نتمنى لكم ربي يفتح عليكم نتوما تانيك، ولكن يقول لك سبب يا عبدي وانا نعينك. دوك استثمري في حاجة اللي تولي لك بنفع ومن بعد تولي تشري كيما حنا كيما الجميع، وبالك ان شاء الله تولي اكثر منا. donc نقول لكم استناو، كاين فيديوهات بزاف شابين اذا ربي يطول في العمر. قنبلة، قعدوا اشتركوا، ما تنساوش les j'aime، ال partage، تلقاو كلش في التعليق المثبت في صندوق الوصف. راني نستنى فيكم في التليجرام البنات، نحبكم ونموت عليكم.